باش نسالوا ربي تو. وقتاش ناويين ان شاء الله؟ تو. تمت الاجراءات الكليكه والاستعدادات الكليكه؟ الاستعدادات يشبسوا يهزوا في ماكلتهم وقصدين ربي. معنا وقت ان شاء الله تخرجوا؟ ما عندناش وقت محدد، اما نحضر ساعة، ساعة ونص، ساعتين، الحضور نتاع يعني juste السبيسة نتاعهم وكاو يستناو في الخبز. ما اتصلوش بيكم؟ طلعنا حتى الخبز دخلت لنا بالموعد يا ولدي. ما اتصلوش بيكم جهات الوالي او المعتمد او؟ لا، ما اتصل بينا حتى واحد، ما حسناش الاتصال بتاع اي شخص. ما احناش انتظار اي اتصال راهو. واي اتصال رافضين، اما juste نحب نكذب بالله خبر خرج في شمس افام توا، ما نعرفش انا سمعوه البحارة، ادعاء نتاع كونه معناها التمويل نتاع الخروج هذا من طرف الجبهة الشعبية. نحبوا نعلموهم اللي احنا ما عندناش حتى انتماء سياسي، ورفضنا معناها اي تدخل من جميع الاحزاب. احنا ناس مستقلين وقراقنا وندافعوا على خبزتنا وما عندناش حتى انتماء سياسي. واضح. معناها الخبر اللي خرجته تو الاذاعة نتاع شمس افام راهو نكذبوه باصرار وبشدة. انتم قداش من شخص تو اللي مش يتغادروا؟ العلم والله ما يتعدوش يا صاحبي، تو اللي مكتظ برشا ومعبي، الناس كنت تحضر تو هذا اللي يحضر يخرج فلوكته على برا واستعداد معناها. قداش من باخره ماشيين عليها؟ قداش من فلوكه؟ ثم 100. 100. كان اللي مش يبقى في البرد، كان اللي ما هوش في حاله معناها جيدة نتاع ابحار معناها. واضح. اللي فيه شك انه ما يوصلش ماهوش مش يخرج فلوكته، هو مش يخرج. واضح. مش خاف.